السلام عليكم البنات، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. إنا لله وإنا إليه راجعون. الأخوات، واش رديتوا البال في سعاد جوهرة مغربية؟ شنقول لكم، مسكينة راه محروقة محروقة محروقة، معذبة مسكينة من جهة الموت. لا سمحوا لي، محروقة من جهة الحنة. كيفاش يسرى محنية وهي ما تحنيش، الضرة ديالها محنية وهي ما تحنيش؟ عمركم شفتوا اخواتي؟ انا كنشوف هذيك المراة كتغير غير من بنتها، وكتهضر لينا غير على الحنة. هاد الاسبوع شاعله فيها العافيه. ومالك يا اختي على حالتك؟ سيري حني وسيري مرمري حالتك كاملة، وسيري ضربها بتحميمه، وسيري نقشي مع راساتك، جيبي اللي ينقش ليك ونقشي مع راساتك وضربها بتحنينه وتعاندي مع بنتك. وما كرهناكش تتحملي عاوتاني، تنتي حملي وخرجي لينا كرشك. سير الله ياخذ فيك الحق. اش قال هذا؟ وشنيتي كأجبها الموضوع. على الاقل ما احترمتيش هذيك المراة اللي هي عجوزتك ومد الزوج ديالك، واحترمي غير ولادك هذوك اللي كيعيشوا معاك، راه جداهم هذيك اللي كتضربي فيها. ولا ما كتحشميش؟ ان لم تستحي فافعل ما شئت. اللي ما تيحشمش ما فيهش الخير، واللي ما تيمرقش ما فيهش الخير. الله سبحانه وتعالى كيستحيي من الانسان الا فيه الشيب. الله اللي خلقنا كيستحيي من خلقه الا شاب وكبر. انت عجوزتك ما بغيتيش تستحيي وما بغيتيش تحشمي وتعطي لديك المراة باتساع. انت حقرتي بنتك، قهرتيها، وبقات لك غير عجوزتك عاكاسه وتضربي على الراس. البركة في راسك، البركة في راسها في دوك العائلة خلاتهم ليك. هذوك العائلة اللي بغاو غير يطلعوا القناة، ما عندهم ما يديروا بالعائلة، راه خلاتهم ليك. وسيري حشمي، سيري اتقاي الله، سيري اتقاي الله. ولا بغيتي تحني سيري تحني. وفيك الحرقة، الحرقة ديال يسرى علاش محنيه وانت ما محنياش، شاعله فيك العافية. انت بالفعل كتغيري من بنتك، وهذا هو السبب اللي خلاك وصلتيها لهذا الشيء. وانت ما عقتيش على انك راه خرجتي على حياتك وخرجتي على نفسك وخرجتي على اسرتك وكتبتي على كمارتك ام فاشلة، ام فاشلة. كل نهار خارجه كتلوني علينا كي البويه، مرة وجهك زرق، مرة وجهك كحل، مرة انت ما عرفت باش طالياه وكترديه بيض بزز منه. ما خليتي ما درتي لينا. وعا الكذوب لا ورا اليوم الدنيا وغدا الاخرة، وبركة من الكذوب. لما تشي وليد لوالديه الله يرحمه، وحنا مالنا؟ علاش مصدعه راسك؟ البركة في راسك. شنيتيكا بغيت نحني ولكن مات واحد طوير الجنة. هي هو طوير الجنة، وانت مالك جاية تهزي عليه في السيئات؟ الله يرحمه، الله يتقبلو. بالنسبة للولد فحال هكذاك تنقولوا الله يتقبلو، هذاك تيكون صويديقه، كنطلبوا من الله يتقبلو لينا. واش غنقول لك، والمحتويات الموسخه طلعوا لينا في الراس. والله الا داك المحتوى الموسخ طلعوا لينا في الراس. حنا ماتوا لينا الكبار وما خرجناش ما قلنا لا هذا مات ولا ما هذا مات. الله يرحم اللي مات، والله يثبتنا حنا يا ربي، تثبتنا حتى نوصلوا عليهم صالحين صادقين. يا ربي ترزقنا الثبات في الدنيا والآخرة بالقول الثابت يا رب. الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. عرفتي ملي كتشوفي مراة يعني بعقلها وتتصرف بحال هكذا، ما لا محتويات لا سيدي زكري لا، المهم غير يطلعوا الادسنس، ما كيهمهمش على حساب من. دائما دابا شنيتي كمسكينه غتكون في العنوان. وسيري اتقي الله وسيري حشمي، سيري حشمي وراعي. الا ما راعيتيش ليها هي، راعي لهادوك ولادها، راهم راه حفايدها هادوك اللي كيعيشوا معاك. حشمي لولادك بعدا، راعي على ولادك. ولكن بحالك كتار، بحالك عطاهم الله، كيضربوا في العجوزة ويضربوا في اللوسه ويضربوا في اللوس ولا يبالون، ما كيباليوش، ما كيهمهمش الناس. اش غنقول لك، ما كيخافوش الله. شنو اللي كيخلي هاد الشيء؟ قلة خوف الله سبحانه وتعالى هي اللي كتوصل بنادم لبحال هاد الشيء. اي والله ياخذ فيك الحق، هاد الشيء اللي غنقولو الله ياخذ فيك الحق، لان لوثتوا هاد البلاد. الناس بحالكم كتار في الصراحة، ولكن كياخذوا منكم العبرة. مني كتخرج عروسه كتضرب في عجوزتها بهاد الطريقة صافي حتى وحده مبقات كتحشم. الناس كياخذوا منكم العبرة، لا البنيات لا النساء، لا ما بقيتيش تلقاي هنا اللي يفرحك في هاد البلاد. يا ربي السلامة. دعيناكم الله، دعيناكم لله، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. مشوهة وشوهتي المغرب، دعيناك.